بسم الله الرحمن الرحيم. أيها الأحبة الكرام، أهلا ومرحبا بحضراتكم. تفسير رؤية الميت يضحك في منام المرأة الحامل. قال لك إذا رأت المرأة الحامل في المنام أن الميت يضحك لها، قال لك فهذه الرؤية تدل على أن عملية الولادة ستمر على خير حال بإذن الله تعالى. كذلك تدل هذه الرؤية على أن المولود سيكون بصحة جيدة بإذن الله تعالى. كما تدل أيضا هذه الرؤية على أن علاقتها مع زوجها سوف تتحسن كثيرا، وستنتهي كل الخلافات وتزول كل المشاكل التي بينهما. نعم، كذلك لو رأت المرأة الحامل في المنام أن الميت يضحك ويبتسم لها في البداية، ثم تحول وجهه إلى العبوس مرة أخرى، قال لك فهذه الرؤية تشير إلى أن هذه المرأة الحامل لا تحسن معاملة زوجها، وأنها تتبع أساليب خاطئة في تربية أبنائها. نعم، هذا وبالله التوفيق، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.